استوني رجعت من الغزل، جبت 4 بصاروة. يا بدي القط بصاروة حتى من اسوي هذا البرج قبل خليهم بيه حتى جالدات. شلون بصراوي شمعي وحافي، يعني 100% بصراوي اعتقد. بعد فناجز تخبلن. ودي اصعد اشوفكم الطيور لان جوه ما شفتوهم كلش زين. هسه حصعد، بس قبل لا اصعد باع الخشب. لقيت بيت جيراننا وبيت عمي واحد بصف الاخ ذابين الكنافير، كان اثنيناتن اخمطهن. عندي بعد جوهم، عندي هذا هسه القفص عوداني كان هناك محطوط ونزلته قبل سنتين، حتى صورت فيديو بس ما ناشره، قدرت اسوي عازوله نزلته هنا. هسه حرده اصعده وافصخه على الفيديوهات الجايه ان شاء الله، حتى اسوي هذا البرج مال بصاروه. هذا هسه صعدتهم كنتور ما شنو يصير خانات الا مو طبيعيه. وهاي هنا كل الاشياء. هسه هنا أنا على اساس حخليه لو هنا، بس اكثر شيء هنا. خل اطلعهن. يعني من بس يصعدن، بس هم بعدهن ما يندلن. هسه طلعت ذني هم رجعتهم بالكارتونه. والطير الاول واحد اشتريته صار له يمكن اسبوع، بس هم خبطته وياه بنفس الفيديو فد مره. هسه اشوف لكم اياهن. بعدني طارن. هلا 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 هلا، حتى ما داقبوا بالله، خليهن هن من كيفهن يتعلمن. هاي الطيرة المكعكلة وفحل ملبوخ رماني. زين ذني ذكيات. وهاي الكرتونة جبت 4 بصاروة، واحد انا عبالي بصراوي بس قالوا جولدن ما ادري تدي يسموه. بعد انتو اعرف. بعد مصبوغ جناح اصفر، جناح رصاصي، وبعديله مسوون بيه نقشة منا ومنا. هذا اول واحد. افلت فلت. هذا الثاني فحل. انا ادور مكعكل شلون القديم اذا تتذكروه، باع نفس الشكل، بس هذا يمكن اعتقد احلى. باع بيه نفسها مال طويرني خطوط، هم بصراوي حلو. هذا اول مره بالسطح يطلع، خله شو مرتب يروح ما يندل. ولو صدق مشكول نسيت. هاي طيره هم بصراويه مصبوغه، بس بيها حجال خفيف ما ادري شنو، يمكن مضربه. هاي هم تندل، خليها هنا بيك. وعشان صعدت اجى الاخ هنا عندنا لابس فحم محروق عبالك. لابس فحم. بعدين الشمعيات. من جبتها؟ هي هاي اليوم جبتها من الغزل. جناح مالته متر. هذا وكيح يريد يفلت. اي عافية شيء ترجع لك. بعد مشكول جنح ولافه لفه مو طبيعية، بعد له شوي راد يفلت. شنو واحد لك؟ بصراوي هذا؟ شمعي شمعي. هو شمعي، بصراوي شمعي. هذا اللاخ هم يشبهه، بس هذا عملاق. هذا صدق عملاق، بعد جناح مالته ما شاء الله، بعد طول ايدي. على طول ايدي. هذا خلي شمرة بيدي هيك يروح يفلت. طبعا هاي البصراوية مشكولة وتريد تفلت، صعدت لهنا رديتكم وشتها وتي شو اسمه شكلت جناح اللاخ. دي كنا اللي فوق اللي مكعكله. اللي شوية انكشن ما طول مغربية. شوفني اخذ انفره بس كون ما نضيع شبع. هاي بعدين هيجي تقبيبه وينزلن. هذا العنبر يمكن، اي هذا العنبر، هذا لوتي اللي قلت لكم اللي فلت وراح هناك لابو الزواجل ورجع، يعني يندل. ليش طلعته هاي؟ لك قاعدة على البيض stupid. لو مبقيها بالبرج. عندي بعد كم واحد شاكلهن يمكن على الفيديو اللاخ، ولو ما اريد افتحهن وبعدهن ما صاعدات، النوبة من اصعد ذني واكشن ذني ما يندلن يقومون يفلتن. اريد اذني اعلمهن ورا ذني قبل افتحهن حتى انه يطيرن وياهن. اي مكسورة شوية البيض حيطلع الفرخ. اثنيناتن مو؟ اي. هاي هنا أنا حيطلع الافراخ. شيء خل تيجي اللي يقول يعني صاحبته خل تيجي تفوت، غير كلهن يفوتن. عوفها سد الباب هسه نفوتهن شوية. stupid. وينها خل تيجي؟ عبالك عندها معاملة. حجي يوم كعكوله تعاي تفضلي عيني. ياته سد الباب لا يفوتن كلهن. لا بعدين. طبعا غربت، وهذا البصراوي ماش بي، صارت بي حاله نفسية ما يقبل ينزل. وهاي اكو طيور من تشكلهن مبين ذاك هو لو حيتمرض لو حيموت. هسه هذا لحق شوف شو اسوي له، اعزله بخانة وافتح اشكاله لو شوف شو اسوي له. المهم طير هناك وقف ارفل كل شوية راد ينزل عليه هيك نصه وراه وقف على العمارة. بس هسه هي ظلمت، خل اشوفه بالاخير اذا نزل عود اصور لكم اياه. وهاي ظلمت وهذاك بعده مشلب مبين حيبات، فاذا في مال الله.